بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكل متتبعي قناة أم أمين. أم أمين ترحب بكم في مطبخها المتواضع وتتمنى لكم فرجة طيبة لهذا الفيديو اللي هو عبارة عن كروكي بطريقة سهلة وبسيطة ومكوناته في متناول الجميع. إن شاء الله راح ديروه وتنجحوا فيه. فقط باش تنجحوا فيه تبعوا معنا الفيديو للآخر وفرجة ممتعة. سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير متهنيين. وقبل ما نبداو الفيديو تاعنا نصلوا على النبي ونقول له اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نهاركم مبروك ومعطر بذكر الله وبالصلاه والسلام على رسول الله. مرحبا بكم في مطبخي المتواضع ونتمنى لكم فرجه طيبة لهذا الفيديو هذا اللي هو عبارة عن كروكي. جيت راح ندير الكروكي، المسيو طلبوا عليا، قلت له يا قلت يا نشارككم انتم، لما لا تشاركوا معايا الكروكي تاعي هذا. ولهذا الكروكي راح كما تعرفوا، كما على بالي تعرفوه، الكروكي نسحقوا البيض، نسحقوا الزيت، نسحقوا السكر، كاس زيت كاس سكر وزوج باكيات خميره، ونسحقوا le zeste تاع قارص ولا تاع تشينه اللي عندك. وراح نبداو مباشرة. للبيض هذا راح نسحقوا 6 بيضات، راح نديروا 5 بيضات هنايا وبياض بيضة والصفار تاع البيضه، عفوا راح نديروا 6 بيضات، اما البيضة السابعة راح نديروا البياض تاعها هنا والصفار نخبوه la dorure. راح نشوفوا درك مع بعضنا. والان البنات هاي وراهي المكونات تاعي. حطيت 6 بيضات هنايا، درت عليهم كاس سكر، قرصة ملح لتصحيح الذوق، ودرت لهم le zeste تاع citron. وراح البيضة السابعة درت البياض تاعها والصفار تاعها خليته لمن بعد. ها وراه هنايا. راح المكونات هذه راح نخلطها مليح مع بعضها بالماكينه تاعي. تقدروا تخلطوا كيما نقولوا يدوي بيدك، ما فيش مشكل. انا فقط درت بالعجانه باش نسرع العملية فقط، باش ما يجيش الفيديو طويل على بزاف. راح ندير المكونات تاعي هذه كامل تتخلط مليح حتى نوصلوا للقوام اللي رانا نحوسوا عليه. والان هاي هنايا بعد ما البيض تاعي تخلط مليح مع السكر، حسيت داك السكر انه داب مع البيض، راح نبدا وهي الماكينة تمشي راح نخلط، نكب، نفرغ لها الزيت بالتدريج حتى نكملوا الكاس كامل. ودركا راح نبدا نضيف بعد ما تخلط لي القوام تاعي عاد مليح تاع الخلاط تاعي، راح نبدا نضيف في الفرينة. بدلت طبعا، بدلت تاع العجانه هذه، درت الكا وراح نبدا نضيف في الفرينة. الفرينة دائما تكون مغربله هكذا. ندير زوج باكيات تاع خميره، هكذا، ونبدا نخلط بالتدريج، نخلط فيها ونضيف، نبدا نخلط فيها ونضيف الفرينة بالتدريج حتى نلحق القوام اللي راني حوس عليه. ما نديرهاش يابسة بزاف باش تجيني مليحة، وما نديرهاش طرية بزاف، نديرها تلاصق شوية. هذه هي العجينة اللي تحصلت عليها بهذا القوام هذايا. حطيتها على سطح العمل تاعي وراح نقسمها ونحاول نعطيها الشكل هكذا، نروليها ونعطيها الشكل. حليها على حسب السنيوه تاعك، الا عاد سنيوه كبيرة كبري اللوزه تاعك هكذا بهذا الشكل هكذا. نحاول نسقمها، وكي نزيد نحطها في السنيوه غادي نزيد نسقمها مليح. هاي وراهي السنيوه تاعي، درت فيها الورق الزبدة كما راكم تشوفوا. راح نهز ال boudin تاعي ونحطه هنايا. السنيوه والكوشه راني درتها تسخن، ونعاود نزيد نسقمها مليح هكذا. نسقم ال boudin تاعي مليح، نعطيه الشكل. هكذا، ونزيد نكمل الكمية كامل بهذا الشكل هدايا. وهذه هي الكروكي تاعنا. راح نديرو دوك درت خليط من صفار ديك البيضة، زدت لها شوية قهوة، تقدري تزيدي لها اي حاجة حبيتي انت. كاين اللي يزيد لها الحليب، كاين اللي يزيد لها الكاكاو. راح ندهنها هكذا، ندهنيها مليح بهذا الشكل هدايا. وكاين من فوقيه اللي تحبي ديري لها اي حاجة ديالها، تحبي تخليها هكاك خليها هكذاك، تحبي ديري تزيدي لها السكر، اللي يحبوا الحلاوة زيديها السكر من الفوق، واللي ما يحبوش الحلاوة يديروا حاجة اخرى كما يحبوا. راح نديرها بالفرشيطه خطوط هكذا. هكذا وندير لها الجلجلان من الفوق هكذا من الفوق كيما حبيتي. قلت لك حبيتي ديري لها السكر، حبيتي ديري لها الجلجلان، حبيتي ديري لها الكاوكاو، هذا الشيء اختياري. تحبي تخليها هكذاك خليها هكذاك كيما تحبي. الكوشة راني شعلتها، نروح ندير الكاطو تاعي يطيب في الكوشة. والان هاي الحلوة تاعنا طابت بهذا الشكل هذا، خليتها بردت شوية وراني نقطع فيها هكذا. قطعيها بالعقل فقط، مازالت سخونة. بسم الله. قطعيها كامل بهذا الشكل هدايا وتحطيها، تزيدي تحمريها في الجناب. كي تحمر من الجهة الاخرى زيدي ديريهم هكذا وزيدي حمريهم من الجهة اللي من هي. الا حبيتي تخليها هكذا خليها هكذا، ما فيش مشكل. راح نقطعها انا كامل ونعاود ندخلها للكوشه، نزيد نحمرها من الجهة الاخرى. هاي وراهي هكذا، نديرها كامل هكذاك. تحبي تقطعيها رقيقه خشينه كيما حبيتي. شوفوا هاي وراهي الحلوة تاعي بعد ما قطعتها كامل، عاود رجعتها في السنيوه ونديرها تتحمر من هذا الجانب. كي نكمل نزيد نعاود نقلبها ونحمرها من الجانب الاخر بهذا الشكل هدايا، وراح نشوفوها جاهزة. وهاي اخواتي الحلوة تاعنا طايبه بهذا الشكل هذه، ريحتها طالعه تشهي، شهيتكم في الجنة البنات. شوفوا كيفاه جات روعه. هذه هي الحلوة تاعنا، من اسهل ما يكون، تفرحي بها وليداتك يشربوا بها قهوتهم تاع العشية هكذا. راح نستف الحلوة تاعي كامل هنا. وهذا هو في النهاية الكروكي تاعنا. شوفوا كيفاه جا البنات، جاو من اروع ما يكون، ريحته طالعه تشهي، ما نحكي لكمش المنظر راكم تشوفوا فيه، جا من اروع ما يكون، بنين بنين يسخف وقرمش من الفوق من برا والطري من الداخل. جا روعه البنات، جربوه ان شاء الله وراح تنجحوا فيه. فقط نطلب من كل مشتركي قناتي انهم يشاركوا اصدقائهم هكا باش تعم الفائدة، ولا مازال ما شاركش نطلب منه انه يشارك ويفعل الجرس ويدير لي j'aime و abonner هكذا باش يوصلوا كامل الجديد تاعي، وكذلك باش تشجعوني باش نستمر في هذا المجال هدايا. والى الملتقى في فيديو اخر حبيباتي، وراح نقسم لكم عفوا حبه تشوفوها. بسم الله. هاي والله شو كيفاه جات، شوفوا جا روعه البنات، ان شاء الله تجربوه وتنجحوا فيه. والى الملتقى في فيديو حبيباتي، سلام.